الصيدليات والعيادات من الاستثمارات المهمة جدا في القطاع العقاري. ضمن أهم الاستثمارات اللي دايما بيركزوا عليها الناس اللي بتحب تشغل فلوسها في القطاع التجاري الصيدليات. الصيدليات ليها مميزات مش موجودة في أي نشاط تاني من الأنشطة، وليها مميزات تانية وانت بتعمل لها ريسيل، وليها مميزات تانية في الإيجار. الحقيقة في الفيديو ده طالع أتكلم بشكل تكنيكاليتي شوية فيما يخص الصيدليات، وامتى تشتريها وامتى تبقى مميزة وفين تشتريها، والعائد من الاستثمار عليها كROI او كROE. وكمان هديكم نبذه بسيطه جدا عن العيادات. مع حضراتكم المهندس مهدي رجب، CEO لشركه توب مانجمنت. وخليني ابتدي بالصيدليات. الصيدليات يا حضرات بوجه عام موجوده او بتصنف من ضمن الانشطه التجاريه، بالاضافه كمان الى ان الشروط اللي موجوده على اي صيدليه بتستثمرها في اي مكان بتخلي الصيدليه من الانشطه التجاريه اللي نادره جدا ان انت تقدر ان انت تلاقيها بسرعه، فبالتالي القيمه الايجاريه او قيمه البيع بتاعها هتلاقيها اغلى من اي نشاط تاني. يعني مثال، هتلاقي دايما في المولات او هتلاقي دايما في الاماكن الطبيه هتلاقي في صيدليه او اتنين على حسب طبعا الاشتراطات اللي بتبقى موجوده. ده بيخلي دايما الاقبال على شراء الصيدليه وايجار الصيدليه اسرع من اي حاجه. بالاضافه كمان الى ان الكوزماتكس او الدواء او بشكل عام نشاط الصيدليه بيخلي دايما ان هي تبقى شغاله 24 ساعه، حتى في الاوقات اللي كان فيها كورونا والمشاكل. دايما الصيدليه مسموح ليها ان هي تشتغل بدون مواعيد ثابته، بدون وقت ثابت، يعني على طول الصيدليه نشاط مطلوب وشغال 24 ساعه. طيب خليني في الفيديو ده اتكلم على فين المناطق اللي تشتري فيها الصيدليات، وايه هي شروط الصيدليه اللي ممكن تتوافق وتتناسب مع حضرتك. المناطق اللي يستحسن انك تشتري فيها صيدليات المناطق اللي فيها كثافه سكانيه عاليه، او المناطق اللي هيبقى فيها ترافيك عالي جدا من الشوبينج او المولات او شركات الادويه، او منطقه اداريه فيها مثلا موظفين، عدد موظفين كتير، وهيبقى عليها ترافيك كبير جدا. بس خدهم بالترتيب، ركز على المناطق السكنيه، ومن ثم الاماكن الطبيه، ومن ثم الاماكن التجاريه عشان تشتري صيدليه. يعني لو صيدليه في وسط منطقه سكنيه او قريبه من منطقه سكنيه، دي خدها في المقام الاول. بعد كده المناطق الطبيه او اللي طباعها طبي بتبقى معاها او بتيجي في المرتبه الثانيه. بعد كده الاماكن التجاريه. افضل منطقتين تحت الانشاء تشتري فيهم صيدليات في مصر منطقه العاصمه الاداريه الجديده والتجمع الخامس، لو عايز تشتري صيدليه عن طريق القسط، مش تكيشها طبعا. الكاش طبعا في اي حته في مصر فيها سكان، صيدليه كاش برضو دي هتبقى اوبورتيونيتي بالنسبه لحضرتك تكون مميزه. طيب خليني اقول لحضرتك على حاجه. اول حاجه وانت بتفكر تشتري صيدليه، في 6 حاجات مهمين جدا لازم تبص عليهم. رقم 1، يفضل ان الصيدليه تكون في مبنى متخصص طبي بالكامل، يعني ميديكال سنتر او مبنى طبي بالكامل بأسانسيرات منفصلة عن إداري أو تجاري. يعني ساعات بيبقى في مباني فيها إداري وتجاري، يفضل إن المدخل والأسانسيرات بتاعة الطبي تبقى منفصلة، فيبقى المبنى كله عيادات. دي أفضل صيدلية تقدر تاخدها. طيب يفضل ان يكون المكان نفسه، الصيدليه نفسها تبقى في مستشفى، او تبقى في مدينه طبيه، او تبقى في ميديكال سنتر، او تبقى في مبنى كله عيادات متخصص قريبه من مستشفى، او تبقى قريبه من منطقه سكنيه. دي نقطه مهمه جدا. 2 أو 3، يفضل ان الصيدليه تكون دور ارضي. 4، يفضل ان الصيدليه تكون الواجهه بتاعتها من 4، يعني يفضل 5 متر و6 متر فيما فوق واجهه الصيدليه. يفضل ان الصيدليه تكون ميزانين، يعني تبقى هاي، يعني يبقى السقف، ارتفاع السقف بيتجاوز ال5 متر. يفضل ان الصيدليه تكون جنب مدخل العيادات او مدخل المبنى الطبي مباشره. يفضل ان رقم 7، يفضل ان الصيدليه تكون حصري، يعني ما يبقاش في صيدليه تانية في المبنى. يفضل الصيدليه، ان العقد بتاع الصيدليه يبقى مكتوب فيه ان هي حصري، ويبقى مكتوب فيه ان المبنى ده طبي. مش هيبقى بعد ما حضرتك فاكر ان هو طبي يبقى فيه ادوار فيها
مكاتب اداريه، يبقى المبنى كله طبي بالكامل. دي افضل مواصفات الصيدليات اللي ممكن حضرتك تاخدها. طيب لو ما لقيتش كده مفيش مشكله، ممكن تاخد صيدليه جنبيك بشويه صيدليه تانية، بس على حسب كثافه وترافيك المكان ده. بالاضافه ان الصيدليات اللي بتبقى موجوده في مول تجاري بالكامل كله تجاري، برضو الصيدليه فيه بتبقى مميزه جدا. اسعار الصيدليات يا حضرات بتبقى موجوده تقريبا، بتبتدي من 25 مليون وانت طالع، بتوصل معاك لغايه 100 مليون، على حسب كل ما نسبه التميز في الصيدليه زادت كل ما سعر الصيدليه بيزيد. انا بنصحك لو عايز تستثمر في القطاع التجاري ومعاك امكانيات انك تشتري صيدليه، احد افضل الاماكن او احد افضل الانشطه حط فلوسك في صيدليه. الصيدليه بتتاجر بسرعه، يعني ما تلاقيش صيدليه في منطقه ابتدت تشتغل وتلاقي الصيدليه بتتاجر اخر حاجه اطلاقا. الصيدليات برضو يعني عشان قيمتها عاليه فبتتاخر في البيع، لكن بيبقى عليها اقبال في البيع. بالاضافه كمان الى ان الفرصه اللي موجوده ان انت تقدر تدفع 10% والباقي على 7 سنين، وفي ناس بتقسط لغايه 10 سنين في الصيدليات. بالاضافه كمان الى ان الصيدليات بيبقى فيها ميزه ان انت ممكن حضرتك تتعاقد مع العيادات اللي هتبقى موجوده في المبنى ده، ان انت بتعمل معاهم بقى شغل ان بتبقى الادويه كلها وبياخد نسبه خصم، يعني دي الدكاتره عارفينها اكتر. في العاصمه الاداريه الجديده في منطقه اسمها المدينه الطبيه، فيها صيدليات، في مستشفى، في صيدليات موجوده في ميديكال سنتر، في صيدليات موجوده في المناطق السكنيه، في صيدليات موجوده في المناطق التجاريه، في التجمع الخامس في صيدليات قريب من شارع التسعين الجنوبي او الشمالي بيبقى فيه صيدليات موجوده، بس طبعا التجمع الخامس هيبقى كاش، الا لو مشاريع برضو موجوده في التجمع الخامس صيدليات برضو بتبقى قسط، بس القسط ما يبقاش 7 سنين و8 سنين وكده. ده بالنسبه للصيدليات. بالنسبه للجزء الخاص بالعيادات، العيادات طبعا استثمار جيد، والعيادات موجوده بكثره، وبنصحك تاخد في التجمع الخامس او في العاصمه في منطقه الام يو 23 او الار 7. العيادات هناك بتبقى مميزه جدا، وبتبتدي العيادات من اول 4 5 مليون جنيه، قسط بيوصل لغايه على 6 و7 سنين، والعيادات بتبتدي من اول 30 متر. دي كانت شويه نصايح لو حضرتك مهتم بالاستثمار في الصيدليات او العيادات. انا المهندس مهدي رجب وفريق العمل في شركه توب مانجمنت نقدر نبعت لحضرتك كل تفاصيل الصيدليات، ونقوم مع حضرتك نراجع الاوراق القانونيه، نشوف مواصفات الصيدليه، تقسيمه الصيدليه، المميزات اللي موجوده في الصيدليه، بنبعت لحضرتك مقارنات ما بين الصيدليات، بننزل نعاين مع حضرتك، او لو انت بره مصر نبعت لك فيديوهات عن معظم الاماكن اللي فيها صيدليات ونبتدي نبعتها لحضرتك. شكرا.